السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون بناء على طلباتكم وطلب غالي وعزيز على القلب جدا، وهي طريقة عمل ثمرة الصنوبر بنستخدمها للزينة. أتمنى إن فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. لا تنسوا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك زي ما انت حابه لون الصنوبر. انا حسيت ان اللون ده هو اقرب ما يكون لي، لكن انت لو عندك درجات قريبه من لون الصنوبريه مفيش مشكله. هستخدمها ابره رقم 375. دي بالنسبه طبعا لمقاسات كلافر، لكن بالنسبه لمقاسات الابره العاديه ما يعادل 3.5 ملم من الابره الالومنيوم. بسيب مسافه من الخيط وببتدي على 2 من الاصابع اكون دائره سحريه. هبتدي الف الخيط على الاصابع وارجع للخلف واجي تاني للامام. ما بجيبش الخيط جنب بعضه، بجيبه عكس بعضه بشكل حرف الاكس، ارجع تاني للخلف والف ايدي الناحية التانية. هنا بيكون اتكون عندي حلقتين، بنزل بالابرة تحت الحلقة الاولى واسحب من تحتها الحلقة التانية زي ما احنا شايفين والف ايدي الناحية التانية. اخرج الخيط من على ايديا واتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية زي ما احنا شايفين. طرف خيط البداية أنا مش بعمل بيه حاجة غير في النهاية، أنا بس بقفل بيه الدائرة السحرية فلازم أحافظ عليه. أما طرف الخيط المتصل بيه الشلة ببتدي أرفعه على إيدي وابتدي أشتغل داخل الدائرة السحرية. هبتدي بس قبل ما ابتدي أشتغل جواها، بنشتغل جواها إيه؟ بشتغل جواها 6 غرز حشو. بس قبل ما ابتدي أشتغل جواها لازم أقفلها إزاي؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة بلف الخيط وأخرج منها بغرزة سلسلة. السلسلة دي بتقفلي الدائرة السحرية وبتكون جزء من ارتفاع الغرزة الأولى لو غرزتي أطول من ارتفاع سلسلة. أما لو أنا بشتغل بغرزة ارتفاعها سلسلة فبتكون هي نفس الارتفاع. واحنا بالتالي بنشتغل بغرزة غرزة الحشو. فهشتغل داخل الدائرة السحرية 6 غرز حشو. ازاي بشتغل غرزة الحشو؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة بدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج معايا حلقتين، هلف الخيط واخرج منه كده. 1 2 3 4. الدائرة السحرية واسعة، بتشد خيط البداية، ضيقي مركز الدائرة زي ما انت حابة. كده عندنا 1 2 3 4 5 6. خلصنا السطر الأول. بشد بقى خيط البداية خالص زي ما احنا شايفين، بقفل الدائرة السحرية. هبتدي اشتغل من السطر التاني، بس هشتغل فين يا بنات؟ هبتدي اشتغل على الحلقة الخلفية. يعني انا عندي بصوا عفوا، تحت الفراغ اللي بشتغل فيه بيكون عندي حلقتين، الاماميه والخلفيه. انا بشتغلش على الاماميه، بشتغل على الحلقه الخلفيه. اشتغل شغلي كله على الحلقه الخلفيه على الباك لوب. هبتدي اعمل تزايد وجبنا الماركر عشان نبتدي نضيف الماركر بتاعنا. هاخد معايا خيط البدايه ظهر حرف الفي وابتدي اشتغل. هدخل داخل الغرزه الاولى، انا عندي اول غرزه اهي. بدخل فين فيها يا بنات بقى؟ بدخل في الحلقه الخلفيه، يعني بجيب الحلقه الاماميه قدام كده واسيبها واروح للحلقة الخلفية الباك لوب من السلسلة او من الغرزة. هسحب الخيط وهخرج وهشغل غرزة حشو وهضيف الماركر في مكان اول غرزة اشتغلتها علشان ابقى عارفة المكان اللي انا ابتديت فيه. في نفس الفراغ هو بكمل كمان غرزة حشو. تاني غرزة بسيب الحلقة الامامية ماليش علاقة بيها وبروح للحلقة الخلفية ومعايا خيط البداية كمان عندي على الابرة. 1 2. الغرزة رقم 3 بدخل مباشرة بقى، اسيب الامامية وبروح للخلفية. 1 2 4 عفوا 1 2 رقم 5 1 2 رقم 6 والأخيرة في السطر ده 1 2. لسه طبعا مستمرين. السطر اللي جاي بيكون عندي حشو تزايد، يعني أول غرزة بشغل فوقيها حشو واحدة، تاني غرزة بشغل فوقيها حشو واحدة، تالت غرزة بشغل فيها 2 حشو انكريز، يعني بعمل تزايد بشغل مرتين في نفس الفرق. شغلنا كله في الحلقة الخلفية في الباك لوب من الغرزة بتاعتي. كده دي اول غرزة فيها غرزة واحدة،
تاني غرزة، غرزة واحدة. تالت غرزة هي اللي فيها التزايد، يعني بشغل فيها مرتين انكريز، واحد، كمان مرة، اتنين، بكرر حشو حشو تزايد، حشو حشو تزايد، وهكذا. واحد حشو، واحد حشو، اتنين في نفس الفراغ. عفوا. ونكرر لغاية نهاية السطر. واحد، واحد، اتنين. سامحوني النهاردة صوتي تعبان شوية. اخر مرة فيها بشتغل واحد حشو، واحد حشو، وفي اخر فراغ بشتغل مرتين، واحد، اتنين. بالشكل ده بقى معايا 16 غرزة حشو زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي برضك بشتغل بنفس الطريقة، حشو حشو تزايد. في نهاية السطر بيكون معايا 21 غرزة حشو. كل شغلنا يا بنات في الحلقة الخلفية. ليه طب بشتغل في الحلقة الخلفية؟ عشان بعد كده هبتدي اشتغل في الحلقة الأمامية شكل طبعا اللي هو اللي بيكون بارز المضلع الخاص بثمرة الصنوبر. كده اشتغلت حشو واحدة، اللي بعديها كمان حشو واحدة. عفوا. ورقم 3 بشغل فيها مرتين، واحد، اتنين. ارجع تاني حشو حشو. خيط البداية خلاص اختفى الحمد لله. تزايد، واحد، كمان مرة، اتنين، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. السطر رقم 5 بيكون ثبات بنفس العدد. يعني ايه ثبات بنفس العدد؟ يعني بشتغل 21 على 21 غرزة واحدة فوق كل غرزة بدون تزايد. كده واحد، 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 وبكرر دوت لغاية نهاية الراوند. السطر اللي جاي بيكون عندي فيه تناقص، بشغل حشو حشو تناقص ديكريس، يعني بشغل غرزتين مع بعض في فراغ واحد من فوق. اول واحدة حشو، كل شغلنا في الحلقة الخلفية وما ننساش. كده واحد حشو. تعالى بسم الله. اتنين حشو. الغرزة اللي وراها واللي بعدها بعمل فيهم تناقص. طيب انا لما بعمل التناقص السحري او بشغل التناقص السحري باخد الحلقة الامامية مع الحلقة الامامية، لكن انا دلوقتي حاليا بشتغل في الخلفية. خلاص مفيش مشكلة، هاخد الحلقة الخلفية الاول غرزة، وادخل كمان في الحلقة الخلفية التاني غرزة، هسحب الخيط واخرج من الحلقتين دول، بقوا حلقتين هلف الخيط واخرج منهم. تمام يا بنات؟ يعني كل اللي حصل بس في الاختلاف معانا ان انا بدل ما بدخل في الحلقة الامامية للغرزتين بدخل في الحلقة الخلفية للغرزتين. ارجع تاني حشو. عفوا. حشو تناقص، واحد، اتنين، هلف الخيط واخرج من الحلقتين دول، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين، وبكرر دوت لغاية ما اوصل لنهاية السطر. برجع تاني لنفس العدد 16 غرزة حشو. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين بيكون الشكل معانا كده. السطر رقم 7 ورقم 8 سطرين بيكونوا بنفس العدد 16 غرزة حشو، يعني بشغل غرزة فوق كل غرزة بتقابلني لغاية ما اخلص سطرين بالشكل ده. كده واحد، ونرجع الماركر، وفوق كل غرزة بشغل غرزة واحدة بس بدون اي تناقص او تزايد. بكمل السطر ده والسطر كمان اللي وراه وارجع لكم نكمل مع بعض. السطر اللي جاي بيكون عندي حشو حشو تناقص، وكده بنكون حشينا الفايبر. اول غرزة حشو، بعد كده حشو بردك الغرزة اللي وراها، بعد كده تناقص، وبكرر دوت لغاية ما اوصل لنهاية السطر. بيكون معايا 12 غرزة حشو. واحد، اتنين حشو، بعد كده غرزتين اللي وراه بنشغلهم مع بعض ديكريس تناقص. واحد، واحد،
اتنين مع بعض. واحد واحد اتنين مع بعض، وكده بكون وصلت لنهاية السطر. السطر اللي جاي كمان فيه تناقص بنفس الطريقة، حشو حشو تناقص. هرجع في النهاية هيكون معايا 4 غرز حشو. كده واحد حشو، واللي وراها كمان واحد حشو وتناقص. واحد اتنين حشو حشو تناقص حشو حشو تناقص. كده عندي واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة ستة سبعة تمانية. المرحلة اللي جاية، عفوا احنا معانا 8 مش 4. هنحشي بس جزء الفايبر الباقي ده. هعمل تناقص على كل الغرز، يعني 4 مرات. كده اول غرزتين، كده واحد، تاني غرزتين اتنين، بعد كده غرزتين اللي بعديهم، كده يبقى 3. الغرزتين اللي بعديهم اخر غرزتين، يبقى كده معايا 4 في السطر الاخير بالشكل ده. زي ما احنا شايفين كده الشكل اللي اتكون معايا خلاص هو شكل ايه الصنوبر، لكن لسه ما عنديش اوراق الصنوبر اللي بتكون فوق ايه الحبة. طيب هنعملها ازاي؟ هنشوف دلوقتي. فين بقى اول مكان عندي؟ هنا بغرزة الحلقة ايه الامامية اهي. بدخل في الداخل هنا بمنزلقة، امشي بمنزلقة بالشكل ده، وارتفع سلسلتين واحد اتنين، وهبتدي في نفس الفراغ اللي هي الحلقة الامامية اللي انا كنت سايباها ودخلت فيها دلوقتي. هلف الخيط وهدخل فيها تاني، هسحب الخيط وهخرج معايا على الابرة 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة. هلف الخيط واروح للحلقة الامامية اللي بعدها. شايفين يا بنات؟ دي تاني واحدة اهي. هسحب الخيط وهخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين بس واخلي الحلقة الاخيرة معايا 3 حلقات على الابرة. هلف الخيط واخرج منهم هما التلاتة، واحد اتنين سلسلة، وفي نفس الفراغ هو بدخل واعمل غرزة منزلقة. هروح بقى انا واقفة هنا، هروح للحلقة اللي بعدها اهي، هسحب غرزة منزلقة واكرر سلسلتين واحد اتنين في نفس الفراغ اللي انا ارتفعت من عنده سلسلتين. بلف الخيط واشغل عمود بلفة لغاية نص، والف الخيط ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة. هلف الخيط واروح للفراغ اللي بعده بقى، هسحب الخيط وهخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة. اصبح معايا 3 حلقات، الحلقة الاساسية والحلقتين اللي هما احنا شغلنا العمود لغاية نصه اللي هما الاتنين عمود اللي بعدهم. هلف الخيط واخرج من ال3 حلقات مرة واحدة. هلف واحد اتنين الخيط واعمل سلسلتين،
نفس الفراغ هو اللي اشتغلت فيه العمود رقم 2 بدخل واسحب الخيط واخرج منه من الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. طيب خلصت المكان ده، هروح بقى للحلقة اللي بعده، ادخل بمنزلقة، هسحب الخيط بمنزلقة واكرر سلسلتين، 1 2، الف الخيط وادخل في نفس الفراغ هو، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين كده، ده عمود لغاية نصه. هلف الخيط وادخل فين بقى؟ مش في نفس الحلقة، بروح للحلقة اللي بعدها، هسحب الخيط وهخرج والف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا معايا 3 حلقات، بلف الخيط واخرج منهم 1 2 سلسلة، وفي نفس فراغي هو اللي ختمت فيه العمود التاني بدخل بمنزلقة، امشي بمنزلقة للفراغ اللي بعده عشان ابتدي اسس الورقة اللي بعدها بالشكل ده. شايفين اوراق خلاص الصنوبر بتبتدي تمشي معايا وانا ماشية اهو يا بنات. بصوا الخطوط اللي باينة عندي دي اهي الحلقات اللي انا كنت سايباها، بمشي بمشي بمشي، احنا طبعا طالعين بشكل حلزوني، هتبصوا تلاقونا نازلين بردك اهو، ماشيين ماشيين ماشيين، وكل مرة هتبصوا تلاقوا ايدي وصلت لخط تحت، سطر تحت تاني اهو، لغاية ما بمشي واوصل لنفس المكان اللي انا ابتديت منه. هكمل بقى بنفس الطريقة اللي احنا شفناها دي لغاية ما اوصل لاخر الحباية وارجع لكم نشوف شكلها ايه مع بعض ونكمل مع بعض. ورجعت لكم تاني، وفي نهاية الحبة زي ما احنا شايفين بعد ما مشيت بقى فضلت امشي داير داير لغاية ما وصلت لاول غرزة عندي هنا يا بنات. بصوا بقى شكل الصنوبراية، بصوا السطور بتاعتنا والحبات الاوراق بتاعتها قد ايه جميلة مميزة. في النهاية خالص زي ما احنا شايفين بعد ما قفلت بمنزلقة هروح بس في المكان ده ادخل فوق الغرزة هنا اهو بغرزة منزلقة كمان، وبعد كده بترتفع مجموعة من السلاسل ايا كانت بقى مجموعة السلاسل اللي انتوا حابين تعملوها للعليقة اللي بتكون فيها. نزود كمان شوية بحيث ان احنا نعلقها فيها كميدالية، او نعلقها على شجرة الكريسماس او بنحطها في العربية. بدخل بقى هنا في المنتصف واسحب غرزة منزلقة زي ما احنا شايفين، والف الخيط على الابرة واخرج من الحلقة دي واسحب كمية من الخيط حوالي 10 سنتي زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. وبعد كده ببتدي اقص الخيط، والخيط اللي بيطلع معايا زيادة بإبرة التنظيف بدخله ايه داخل الصنوبراية بتاعتي. ده بيكون شكلها زي ما احنا شايفين. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، حبة الصنوبر، اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس ليوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.